واش الدراري معكم سهيل، ومن titre ديال الفيديو عرفتوا علاش غندوي. جا الدراري اليوم باش نبين لكم بان كاين فرق كبير ما بين داكشي كتشوف انستغرام، فيسبوك، السوشيال ميديا، وداكشي اللي كاين في الواقع النيت. اول حاجة الدراري هي ان ديك 90% ديال les modèles وبنادم اللي كتشوف، دوك صحاب fitness اللي كتشوف انستغرام، راه كاملين كيدوبيو. خاص تعرفوا هاد اللعيبه. هما ما كيبغيوش يقولوا هاد القضية حيت عندهم des sponsors، عندهم des entreprises اللي كيدخلوا منهم الفلوس، ولا مشاو قالوا حنا كندوبيو وهادي وهادي، راه داك ال business ديالهم غيتاثر. هادي اول حاجه. ثاني حاجه، عندنا بنادم اللي يلاه بادي، يعني يلاه بادي l'entraînement هذيك. اول حاجة كتدخل انستغرام، كتدخل فيسبوك، كتمشي تقلب، كيطلعوا لك هذوك خوتنا. انت كتشوف هذوك، انت ما عارف راسك خير، فهمتيني؟ يلاه بادي، كيولي هذاك هو الهدف ديالك. انت كتيق بانك الا ترينيتي ودرتي programme مزيان وداك الشيء راه غتوصل لذاك ال niveau، وكتلقاهم حتى هما دوك خوتنا حاطين des plans، des régimes و des programmes d'entraînement، تيقول لك حكا تبعتي راه غتوصل لل niveau ديالي، راه غتوصل لذاك ال niveau. وبنادم كيتيقهم وكيمشي كيحط فلوس وكيشري وكيتريني، كيضرب واحد 3 شهور، 4 شهور، ما كيبانش les résultats، كيديبريسا، كيقطع. انا direct كنتيقت، انا فاش يلاه بديت، اقسم بالله شخصيا فاش يلاه بديت كنت كنظن انا حتى انا زعما درت داك ال programme، مشيت تريني نفس اللعيبة هادي، راه غنوصل داك ال niveau ديالو. وهذا الغلط اللي درت، انني حطيت في الهدف ديالي واحد، حطيت في بالي واحد الهدف اللي impossible نوصل ليه naturel. وهذا الغلط اللي كيديروا كاع الدراري. وبغيتكم الدراري نتوما اللي يلاه كنتو باني كنتو كتفرجوا دابا، حط في بالك واحد الهدف اللي غتقدر توصل ليه. انا دابا ملي ضربت مثلا واصل دابا داخل في 4 سنين، وعرفت القوالب وعرفت les secrets ديال هاد l'industrie ديال ال fitness، عرفت بان داكشي كياخذ وقت، naturellement كياخذ وقت. خاصك تصبر وتريني، وشوف دير programme مزيان، ريجي، دير كلشي، حاول دير كلشي مزيان وكون راضي بداك ال niveau اللي واصل ليه. دابا ملي كتدخل مثلا عند شي واحد من هاد صحاب خوتنا صحاب fitness، يقول لك حكا naturel، كتلقى مثلا شي transformation ديالو، ومع ان قليل اللي كيحطها، كتلقى transformation مثلا فيها 5 سنين. بحال دابا انا نعطيكم des exemples من بعد، كتلقى 5 سنين من واحد ال niveau لواحد ال niveau اللي خيالي، وما كتلقاش، شوف، ما كتلقاش ال procédure من ذاك النهار اللي بدا فيه l'entraînement حتى ال niveau اللي وصل ليه. كتلقى تصويره قبل ما يبدا، تصويره في الساعه، حيت الا جاي يوريك ال procédure داكشي اللي داز بيه، غتبان لك بان دار واحد النقلة اللي ما يمكنش واحد naturel دغيا غيترونسفورما ديك الطريقة هذه. اول حاجه، نعطيكم exemple الدراري، ناخذ exemple في فرنسا. عندك Thibaut InShape وعندك Nathan Mozango، تقريبا بداو l'entraînement، يعني المدة ديال l'entraînement ديالهم مقاربه، je pense سنين حتى 7 سنين هما بجوج. كتشوفوا Thibaut InShape ال niveau اللي واصل ليه، ومع ان Thibaut InShape صراحة متبع programme مزيان، الريجيم ديالو مزيان، ديما مقابلو، الماء كيقصي مزيان، كينعس مزيان، ما كيقرا ما كيخدم ما والو من غير المونتاج الفيديو اللي كيدير، يعني مقاد programme مزيان، كلشي عنده مقاد. ومع ذلك شوف ال niveau اللي يلاه وصل ليه من بعد 6 سنين ديال l'entraînement. Nathan Mozango، نقولوا حنا مثلا كاين واحد الاختلاف ديال ال génétique، ولا كاين اختلاف ديال ال génétique، تيبان واحد la différence صغيره، ماشي différence كبيره، واش فهمتي؟ donc كيما قلت لكم الدراري، Nathan Mozango تا هو نفس تقريبا، تا هو programme مزيان وخدمة مزيان، ولكن راه بزاف هاد ال niveau هذا اللي كيطلع كيشارك به مع des athlètes كبار وكيربحهم ولا كيتكلاسا deuxième place. ومع انه ما تيقولش لهم بانه ماشي naturel. بنادم كيدخل ملي كيشوف داك ال niveau تيقول اه كاع انا نقدر نوصل لهاد ال niveau غير ترينيت مزيان و hard work، motivation، وديك الهضرة راكم عارفين. ولكن هذاك le niveau اللي واصل ليه هوايا naturellement الدراري impossible توصل ليه. هادي باش تكونوا فاهمين. لا ناخذ مثال ثاني، هذا المثال شوية مختلف. عندنا Jeff Seid، 10 سنين ديال l'entraînement. Jeff Seid عنده ال symétrie، يعني ما عندوش muscles كبار، كينشف مزيان، ولكن ال niveau ديالو معقول، ولكن سير راه 10 سنين ديال l'entraînement. وعندنا هذا السيد هذا سميتو اندرو. هاد اندرو يلاه بدا l'entraînement في 2012، ياك؟ من 2012 2017 transformation ديالو هنا الدراري كيفاش ولا، يعني فات ال niveau ديال Jeff Seid في 5 سنين. و Jeff Seid راكم عارفين الدراري، راك تشوفوا l'entraînement ديالو، programme داكشي قاصح، و les compétitions تنشاف، يعني السيد داير كلشي مقاد وعنده expérience واعرة ودوز pas mal compétitions، ياك؟ وكتشوف la différence كبيرة بيناتهم، كيفاش هاد خونا قدر يديباسي Jeff Seid في نفس المدة اللي ضرب Jeff Seid. ومع ذلك كتدخل كتلقاه تيقول لك حكا naturel، وبنادم كيدخل كيتيقو وكيبدا عاوتاني عندي programme ديال l'entraînement، دخل شري ريجيم، دخل طنطن، بنادم كيخسر فلوس وهادي، وفي الاخر كيضرب واحد la période ما كيوصل حتى شويه، كيتشدو dépression، كيقطع وكيخرج. كيبقى ديما ديك، فهمتيني، عنده واحد اللغز في بالو كيفاش دوك خوتنا كيديروا. وهي راه ساهله الدراري، ال dopage هادشي علاش كيوصلوا. انا ما عنديش يعني شي حاجة ضد الناس اللي كيدوبي. كان الهدف ديالك bodybuilding راه غدوبي، كان الهدف ديالك تطلع les compétitions راه غدوبي. غير الحاجة اللي ضدها انا ان تبيع البنادم الاوهام، تبيع بنادم تقول ليه حكا لا درتي هادي هادي غتوصل لل niveau ديالي، درتي هادي هادي غتوصل لل niveau ديالي، ولا الهضرة ما كايناش. كنتي باغي توصل لواحد ال niveau راه خاصك دوبي، كنتي باغي تبقى naturel خاصك تحط واحد الهدف اللي تقدر توصل ليه naturel. يعني ملي كتضرب واحد عام ديال l'expérience ولا عامين، ولا سولتي غير شي واحد كتثيق فيه، وشي واحد يعني عنده واحد مثلا غير عامين ولا 3 سنين ديال l'expérience في l'entraînement، غيقدر يعطيك الفرق ما بين واحد le corps اللي تقدر توصل ليه naturellement في واحد المده، وما بين le corps اللي ماشي naturel، واخا تضرب حتى 20 عام naturel ما غتوصلش ليه. ال phase الثانية اللي باغي ندوي عليها الدراري هي داكشي اللي كتشوف في التصاور في انستغرام و la réalité. مثلا الواحد، مثلا انا par exemple، ملي كنحط شي تصويره مثلا بحال هادي ولا هادي، راه ماشي انا كنبان بحال هكا الدراري كل نهار، لا، هذيك راه انا كنحاول نبين لك، ودي طبيعة الانسان، كيحاول يبين لك احسن état تيكون فيها. يعني انا بعدا كنحط داكشي بدافع ال motivation، كنحاول نموتيفي بنادم. وحتى هاد ال niveau دري واصل ليه راه niveau عادي، يعني يقدر يوصل ليه شي واحد من بعد 3 سنين ديال l'entraînement، يعني programme مزيان و dedication وكلشي يقدر يوصل ليه. ولكن هاد الدراري ما كيعنيش بانني انا كنبان كما كنبان لكم في التصاور كل نهار، ملي كنفيق، ملي كنمشي نعس، لا. هذيك راه ملي كنكون مسخن مزيان، ملي كتكون تريني مزيان، وملي كتصور بواحد l'angle مزيان. هادشي اللي بغيت ندير لكم في بالكم. يعني الدراري ما تبقاوش يعني حابسين بالكم في هاد التصاور comme quoi راه انا خصني نبقى نبان، الا بنت مثلا في la salle بهذا الشكل راه خصني نبقى نبان في الدار، منين نفيق هادي غنبان بهذا الشكل. لا، هادي ماشي la réalité الدراري. يعني انت ملي تشوف التصويره ديال شي واحد في انستغرام ما تقولش حكا راه كيبان بحال هكا 24 ساعة على 24، لا، راه كنبان بحال هكاك في ديك la période فاش كنكون كنتريني، صافي. وواحد اللعيبه، كاين عاوتاني niveau اخر ديال التصاور ديال les photoshoots، يعني les photoshoots professionnels، يعني كيبان لك تيكون الضو مزيان، تيكون داك اللي l'athlète مسخن مزيان، l'éclairage داخل في الضو، كيكون l'angle مزيان، داك اللي كيصوروا professionnel. وعاوتاني ملي كيدخلوا التصاور ال PC راه تيكون ريتوش، كيقادوا les couleurs هادي. donc هادوك الدراري التصاور خذوهم ك motivation، وديما حطوا في بالكم، فهمتيني، شي حاجة واقعيه. يعني بنادم كما كتحاولوا لك تحطوا شي هدف، حط شي هدف اللي logique وتقدر توصل ليه. اما لك تحط شي حاجة اللي انت عارف راسك، راه دابا من بعد هاد الفيديو، هاد les informations اللي قلت لك، عارف بان هذاك ال niveau ما غاتقدرش توصل ليه، حيدو من بالك، حيت غيدير لك احباط، و90% من بعد واحد 6 شهور ولا عام غتقطع l'entraînement وغتقول حكا رانا كنخربق. لا، راه هادوك اللي انت حاطهم في بالك comme quoi اهداف غتوصل ليهم هما اللي impossible. اما انت تقدر تكون غادي في niveau مزيان، غير خاصك انت تحط هدف اللي معقول وتقدر niveau forme اللي تقدر توصل ليها naturel. هذا ما كان الدراري، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. الى عجبكم كما عرفتي غديروا، تهبط لتحت دير subscribe، ولا كنت فرونسي دير abonner، وغدير j'aime la vidéo، وتعيط لصحابك اللي غالطين بزاف يتفرجوا في الفيديو تا هما. Peace، نشوفكم بعد.